سؤال مدوخ الدنيا بكبرها. سؤال مدوخ الدنيا بكبرها. اكو واحد يحب واحد يكرهه. والله انطيته ايدي وعافها وراح، يلا الحمد لله ما كسرها. الله الله. سؤال مدوخ الدنيا بكبرها. اكو واحد يحب واحد يكرهه. والله انطيته ايدي وعافها وراح، يلا الحمد لله ما كسرها. الحمد لله ما كسرها. الله وياه لأن راح بطريقه. الله وياه لأن راح بطريقه. لأن راح بطريقه، وكل الذكريات تعدي وتهون. أنا الكاتلتنا آخر دقيقة. لحد الآن ما مستوعب الصار، أحس روحي بمسلسل مو حقيقة. الله الله. بس منتظرة منا للمنية. زين. ولو كل ما أكبر يصعب علي. زين أنا بشباب وهيج تعبان، إذا أكبر بعد شو يصير بي؟ الله الله يسلمك.